بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يشرفني الطلبة الأعزاء أن أكون معكم في هذه الحصة الثانية من سلسلة الحصص المتعلقة بمادة المصطلحات القانونية الخاصة بالسداسي الأول فوج A، والتي سنتعرض خلال هذه الحصة لما يعرف بنظرية القانون، وهي موضوع فصل أول والمتعلق بنظرية القانون. لا شك أن هذه المادة تشكل جزء لا يتجزأ من المقرر لهذه الدورة، وخاصة عند دراستكم لوحدة المدخل لدراسة العلوم القانونية، حيث ستتعرفون خلال هذه أو من خلال هذه المادة ستتعرفون على نظرية القانون ونظرية الحق. سنتحدث في هذه الحصة عن نظرية القانون باللغتين العربية والفرنسية. القانون بطبيعة الحال هو مجموع القواعد القانونية التي تحكم أو تنظم علاقات الناس فيما بينهم، علما أن القانون وإن كان هو مجموعة القواعد القانونية فإنه أيضا نتاج وأداة أنشطة بشرية مختلفة، مثل أي ظاهرة اجتماعية. فهو موضوع دراسات علمية، حيث نتكلم في الغالب عن العلوم القانونية والسياسية، وكذلك العلوم القانونية وعلم الاجتماع القانوني إلى غير ذلك من أنواع الدراسات والأبحاث المتعلقة بالقانون، بحيث أن القانون يشكل جزءا لا يتجزأ من حياتنا العملية. définition de droit، هذا يعني المحور الأول، le premier titre, définition du droit. Le droit est l'ensemble des règles de droit qui gouvernent les rapports des hommes entre eux. Si le droit est l'ensemble de règles juridiques, il est aussi le produit et l'instrument de diverses activités humaines. Et comme tout phénomène social, il est l'objet d'études scientifiques. Voilà pourquoi on parle très souvent de techniques juridiques, politiques juridiques, sciences juridiques et sociologie juridique. نتساءل أيضا هنا: هل القانون علم أم فن؟ يعني بعض العارفين يعني أو الذين لا يفهمون في القانون وعلومه وفنونه لا يعرفون يعني التمييز ما بين القانون، هل هو علم أم فن، ويقولون بأن القانون بما أنه يعني يمكن أن نتحدث فيه عن بعض المهن التي يقال عنها أنها يعني عبارة عن مهارات وفنون معينة، إلا أن ذلك غير صحيح. فالقانون هو علم. القانون هو علم عندما يتوقف على ملاحظة ومعرفة الحقائق، بينما يصبح فنا عندما يؤدي إلى خلق الأفكار. إذن القانون هو بين العلم والفن. فإذا كان القانون، فإذا تحدثنا عن مجموعة من القواعد العلمية والمنهجية في تدريس القانون أو في يعني استخدام المعارف القانونية، فهنا نتحدث عن أن القانون هو علم. بينما إذا تحدثنا عنه من حيث إبداع وابتكار وخلق أفكار جديدة، فهنا سوف نتحدث عن كون أن القانون هو فن. إن وضع الدستور لا يستند إلى ملاحظة الواقع الاجتماعي والاقتصادي فحسب، بل يهدف أيضا إلى تحقيق مثال فني تمثيل تصويري لمستقبل الدولة، وبالتالي فإن القانون هو فن وعلم في نفس الوقت. Le droit est une science lorsqu'elle consiste uniquement à l'observer et constater les faits.
tandis qu'il devient un art lorsqu'il consiste dans la création de l'esprit comme élaboration d'une constitution ne se base pas seulement sur l'observation de la réalité socio-économique, mais vise aussi un idéal artistique, une présentation imagée de l'avenir de l'État. La discipline du droit est donc à la fois un art et une science. إذن القانون هو علم وفن في نفس الوقت. En théorie juridique, on distingue le droit l'objectif du droit subjectif. يعني في النظرية العامة للقانون نتحدث عن القانون الموضوعي والقانون العادي. Le droit objectif أو ما يسمى بالقانون الموضوعي هو يعني القاعدة القانونية الملزمة قانونا أيا كان مصدرها، سواء كانت مصدرها القاعدة القانونية القاعدة العرفية ودرجة عموميتها القاعدة العامة أو القاعدة الخاصة ونطاقها القاعدة المطلقة الصلبة المرنة. La règle du droit au droit objectif est la norme juridiquement obligatoire, quelle que soit sa source, règle légale, coutumière, son degré de généralité, règle générale, règle spéciale, sa portée, règle absolue, rigide, souple. بمعنى أن القانون الموضوعي يعني متى يعني كنا أمام قاعدة قانونية ملزمة فهنا نتحدث عن قانون موضوعي. Il renvoie la notion générale de règle de droit en tant que norme juridique établie afin de régir la vie entre les hommes au sein de la société. Il s'agit donc de l'ensemble des normes, lois, décrets, ordonnances qui s'appliquent à l'égard de personnes sur un territoire déterminé. Certaines caractéristiques sont attachées à la règle du droit. Il est impersonnel, elle s'adresse à tous, général, elle s'applique sur tout un territoire, obligatoire car elle régit la vie de tous en société, coercitive car son non-respect peut entraîner des sanctions légitimes de la part de l'État. ويعني هنا يعني يشير هذا المفهوم أو مفهوم القانون الموضوعي إلى المفهوم العام لسيادة القانون باعتباره قاعدة قانونية راسخة تحكم الحياة بين الناس في المجتمع، ولذلك فإن جميع القواعد والقوانين والمراسيم هي التي تنطبق فيما يتعلق بالأشخاص داخل إقليم معين. وترتبط بعض السمات بسيادة القانون، وهي كون أن القانون غير شخصي أي موجه للجميع، ثم كونه عاما يسري على جميع أنحاء الإقليم، ثم أنه إلزامي لأنه يحكم حياة الجميع في المجتمع، ثم كونه قصري ويعني يترتب عنه جزاء لأن عدم القيام بذلك قد يؤدي إلى فرض عقوبات مشروعة من جانب الدولة على الأشخاص الذين يخالفونه. ثم الحقوق أو يعني تحدثنا قبل قليل عن القانون الموضوعي أو القانون أو نظرية القانون، وهناك أيضا نظرية الحق أو نظرية الحقوق ويطلق عليها باللغة الفرنسية les droits subjectifs. Les droits subjectifs. Les droits subjectifs et le droit subjectif en tant qu'ensemble des droits subjectifs particuliers se distinguent du droit objectif. Les droits objectifs est l'ensemble des règles de droit qui s'imposent à tout le monde, et cela indépendamment
des sujets du droit qui peuvent en bénéficier. Un droit subjectif est un droit dont peut se prévaloir une personne en particulier. ومعنى ذلك أن الحقوق الذاتية الخاصة تختلف عن القانون الموضوعي. القانون الموضوعي هو مجموعة قواعد القانون التي تنطبق على الجميع، وهذا بغض النظر عن الأشخاص الاعتباريين الذين يمكنهم الاستفادة منه. والحق الذاتي حق متاح لشخص معين. Les droits subjectifs sont ceux dont une personne peut prévaloir pour défendre ses intérêts et se distingue du droit objectif. Ce dernier est constitué de l'ensemble des règles juridiques qui s'imposent à eux indépendamment bénéficiaires particuliers. والحقوق الذاتية الحقوق التي يمكن للشخص أن يمارسها للدفاع عن مصالحه، وهي تختلف عن القانون الموضوعي، وتتألف هذه الأخيرة من مجموعة من القواعد القانونية التي تنطبق على الجميع بصرف النظر عن المستفيدين منها. Quelles sont les catégories de droits subjectifs? Quelles sont les catégories du droit subjectif؟ يعني إلى ماذا تصنف الحقوق؟ On distingue deux grandes catégories du droit subjectif: du droit réel ou le droit personnel. Le droit réel et le droit personnel. Ce sont les droits réels. Les droits réels, ce sont les droits qu'une personne possède sur une chose. En latin, de le mot réel. Il y a notamment le droit de propriété, le droit de jouissance, encore le droit de disposer d'une chose, comme par exemple de la vendre. Le droit personnel. Elles sont également appelées droit de créance. Un droit personnel est un droit qui possède un créancier d'exiger de son débiteur qu'il s'acquitte de son obligatoire. Un droit personnel suppose donc un rapport entre deux personnes. وهناك فئتان رئيسيتان من الحقوق، يعني هناك حقوق عينية للدروا ريال وحقوق شخصية للدروا بيرسونيل. الحقوق العينية وهي الحقوق التي يتمتع بها الشخص فيما يتصل بشيء ما، وفي اللغة اللاتينية يعني يتم التعبير عنها بكلمة الحقوق العينية أو الحقيقية، وتسمى هذه الحقوق حق الملكية أو حق التمتع أو حق في التصرف في شيء ما على سبيل المثال. أما الحقوق الشخصية ويطلق عليها أيضا بحق الدائنية، والحق الشخصي هو حق يحتفظ به الدائن في إلزام المدين بالوفاء بالتزاماته، أو هو رابطة بين شخصين أحدهما دائن والآخر مدين ولذلك يفترض الحق الشخصي وجود علاقة ما بين شخصين. Le deuxième titre, les sujets de droit. ما هي موضوعات القانون؟ Par sujet du droit, on entend les personnes qui peuvent bénéficier d'une disposition légale et sans soumises à une disposition légale. On distingue diverses espèces de personnes. ويراد باستعمال هذا المصطلح الأشخاص الذين يمكنهم أن يستفيدوا من مقتضى قانوني أو خاضعون لمقتضى قانوني. ونميز بين أنواع مختلفة من الأشخاص. Les personnes physiques, ce sont des êtres humains. Ils ont toutes les personnalités جuridique et pendant tout leur vie. الأشخاص الطبيعيون هم بشر ويتمتعون بالشخصية القانونية طيلة حياتهم. Les personnes morales. Une personne morale est un sujet de droit qu'elle n'est pas de chair et de sang. Elle nie de la volonté dont plusieurs personnes physiques ou morales. Personne morale
de droit public, on peut citer l'État, les collectivités locales, le Parlement, les établissements publics. Personne morale de droit privé, on peut citer les entreprises qui sont juridiquement des sociétés commerciales, les groupements d'intérêt économique, les associations, les syndicats. يعني هنا الأشخاص الاعتبارية هم أشخاص يعني ليسوا من يعني هم أشخاص غير الإنسان وهم ليس لديهم يعني دم ولحم ويعني تولد هذه الأشخاص انطلاقا من إرادة شخصين أو عدة أشخاص من أجل يعني خلق يعني كيان غير مادي وهو كيان اعتباري. ويمكن تقسيم هذه الكيانات الاعتبارية أو الأشخاص الاعتبارية إلى أشخاص اعتبارية عامة وأشخاص اعتبارية خاصة. وتتمثل الأشخاص الاعتبارية العامة on peut citer l'État الدولة les collectivités locales الجماعات المحلية le parlement البرلمان les établissements publics المؤسسات العامة. ويعني هناك فرع آخر من فروع يعني الأشخاص الاعتبارية والأشخاص الاعتبارية الخاصة ويمكن تصنيفها إلى les entreprises يعني المقاولات مثل qui sont juridiquement des sociétés commerciales مثل الشركات التجارية en groupe les groupements d'intérêt économique المؤسسات ذات النفع الاقتصادي ثم les associations الجمعيات والنقابات les syndicats. Le troisième titre, la règle du droit ou les règles du droit. Les règles du droit distinguent les règles qui régissent les rapports sociaux dans une société déterminée et dont le respect s'impose à tous les membres de cette société, au besoin par la contrainte. Les règles juridiques constituent des règles de conduite sociale en ce sens qu'elles énoncent de ce qui est permis de faire et notamment ce qui est interdit en devenu. القواعد القانونية هي القواعد التي تنظم العلاقات الاجتماعية في مجتمع معين والتي يعني يفرض على الأشخاص احترامها وذلك بالقوة إذا لزم الأمر. والقواعد القانونية تشكل السلوك الاجتماعي بحيث أنها يعني تحدد ما هو مسموح به وتحدد بشكل خاص ما هو ممنوع. Une règle de droit et une règle de conduite. القاعدة القانونية هي بالدرجة الأولى قاعدة سلوك. Une norme juridique ayant un caractère général, abstrait et obligatoire. لها طابع عام ومجرد وملزم وذات طابع اجتماعي. Une finalité sociale et qui indique ce qui devrait être fait dans une situation donnée. Sa source peut être la loi ou la coutume. La règle du droit est appliquée et sanctionnée par la puissance publique. L'ensemble des règles du droit constitue le droit positif. وقد يكون مصدرها القانون أو العرف والقاعدة القانونية تنفذها وتفرضها السلطة العامة. Autant une règle de conduite, la règle du droit n'a pas le monopole de régir la société. Elle n'est pas la seule à prévoir les règles de conduite. À côté d'elle, il y a d'autres règles telles
que les règles de la religion, de la morale et les règles de bienséance. باعتبارها قواعد سلوك فإن القاعدة القانونية لا تحتكر تنظيم المجتمع، بحيث أنها ليست هي الوحيدة التي تضع قواعد السلوك، فإلى جانبها توجد قواعد أخرى مثل قواعد الدين والأخلاق والمجاملات. قواعد الدين les règles de la religion, les règles de la religion. قواعد الدين les règles de la religion. Les règles de la religion sont l'ensemble des règles issues des révélations divines. Ces règles concernent essentiellement les rapports de l'individu avec Dieu, son créateur, et même les rapports des individus entre eux. Il s'ajoute une autre distinction qui tient à la sanction, alors que la sanction des règles juridiques est s'appliquée par les institutions de l'État, le prison, les tribunaux, la sanction religieuse et l'œuvre de Dieu. يعني بالإضافة إلى ذلك هناك قواعد الأخلاق، ويطلق عليها باللغة الفرنسية les règles de la morale. وهناك أيضا القواعد المتعلقة أو قواعد المجاملات أو قواعد اللياقة والأداب الاجتماعية les règles de bienséance et convenance sociale. les règles de bienséance et convenance sociale. قواعد المجاملات أو القواعد اللياقة والأدب الاجتماعي. بطبيعة الحال الفرق ما بين هذه القواعد، لقواعد الدين هي القواعد التي تنظم علاقة الإنسان بربه وكذلك بنفسه وبالمجتمع المحيط به، في حين أن قواعد الأخلاق هي قواعد يعني تسعى لتحقيق الإنصاف، وكذلك يعني قواعد جرى العرف وكذلك المجتمع على استخدامها من أجل تحسين الأخلاق، وكذلك يعني أن يتحقق العدل داخل مجتمع معين. في حين أن قواعد المجاملات والقواعد اللياقة والأدب الاجتماعي هي مجموعة من العادات والقواعد التي يمكن أن تحكم العلاقات فيما بين الناس. الآن يعني في ختام هذه الحصة إن شاء الله يعني لابد وأن تكتسبوا مجموعة من المصطلحات ومقابلها باللغة الفرنسية بطبيعة الحال، من أجل أنكم يعني أنكم مطالبين بها في أثناء الامتحان، وكذلك يعني مطالبين بحفظها ويعني فهمها من أجل يعني استخدامها في المباريات، وكذلك من أجل اكتسابها وصقل يعني معارفكم بهذه المصطلحات، وكذلك ستساعدكم في أبحاثكم يعني المستقبلية، سواء في بحث الإجازة من أجل الاطلاع على مختلف المراجع الأجنبية، وكذلك من أجل الاطلاع على القرارات الصادرة عن محاكم الأجنبية، وكذلك المختلف يعني المراجع المتعلقة بموضوع بحثكم المستقبلي إن شاء الله. ويعني نبدأ بالكلمة الأولى وهي القانون لو droit objectif، يعني تضاف إليه هذه المصطلح objectif للتعبير عن القانون أو نظرية القانون la théorie du droit. ثم هناك الحق أو نظرية الحق la théorie du droit subjectif. ثم هناك يعني أيضا مصطلح آخر وهو عندما نتحدث عن أن القانون يعني له اعتبار شخصي أي يطبق بشكل شخصي، نقول considération personnelle.
هناك الحقوق العينية، وهي الحقوق المتعلقة يعني بملكية وغيرها، ويطلق عليها باللغة الفرنسية du droit réel. du droit réel. du droit réel. ثم هناك الحقوق الشخصية، وهي رابطة ما بين شخصين، مثل رابطة الدائنية مثلا، وجود دين ما بين شخصين، فهنا نقول باللغة الفرنسية le droit personnel. du droit personnel. عندما نميز ما بين الأشخاص، يعني هناك أشخاص طبيعية وأشخاص قانونية، بمعنى أن القاعدة القانونية تخاطب الأشخاص يعني سواء كانوا أشخاص ذاتيين أو أشخاص معنويين، فنقول أن القاعدة القانونية يعني المخاطبة للأشخاص الطبيعية، والأشخاص الطبيعية هم الأشخاص الذاتيين les personnes physiques. les personnes physiques أي الأشخاص الذين يعني الإنسان بصفة عامة. الحيوان لا يدخل في هذا المضمار، وإنما يدخل فقط الإنسان الذي له كل التمييز من أجل إحداث التصرفات القانونية. ثم الأشخاص المعنوية. الأشخاص المعنوية هي يعني أشخاص معنوية عامة وأشخاص معنوية خاصة. أولا بالنسبة للأشخاص المعنوية باللغة الفرنسية les personnes morales. les personnes morales. les personnes morales. ثم أن الأشخاص المعنوية في القانون العام هي les personnes morales du droit public sont l'État هي الدولة، الجماعات المحلية les collectivités locales، المؤسسات العامة les établissements publics. الأشخاص المعنوية في القانون الخاص هي les personnes morales du droit privé sont المقاولات les entreprises، الشركات التجارية les sociétés commerciales، المجموعات ذات النفع الاقتصادي les groupements d'intérêt économique، الجمعيات les associations، النقابات les syndicats. صاحب الحق، عندما نتحدث عن الحقوق فهناك صاحب حق أو دائن وتيتولير دو دروا. ثم الامتيازات، يعني هناك إذا تحدثنا عن الامتيازات التي يتمتع بها صاحب الحق، يعني فنقول باللغة الفرنسية بالنسبة للامتيازات لي prérogatives. والفوائد les intérêts. بالنسبة للقاعدة القانونية وخصائصها les règles du droit sont، بالنسبة لخصائص القاعدة القانونية هو أنها ذات يعني قاعدة سلوك اجتماعي une règle de conduite sociale، ثم أنها قاعدة عامة une règle générale، ثم أنها قاعدة مجردة une règle abstract، ثم أنها قاعدة آمرة une règle impérative، ثم أنها قاعدة مكملة une règle supplétive، ثم أنها قاعدة إلزامية une règle obligatoire. ثم أن هناك من يميزها ما بين أن الفقه يميزها بينها وبين يعني يميز القاعدة القانونية عن قواعد الدين les règles de la religion، ثم قواعد الأخلاق les règles de la morale، وقد كذلك يتم تمييزها عن قواعد المجاملات وقواعد اللياقة والأداب الاجتماعية les règles de bienséance et convenance sociale. يعني كل هذه المصطلحات هي يعني هامة جدا من أجل يعني كملخص عام لهذه الحصة، ومن ثم يعني وجب يعني على طلبتنا الأعزاء يعني فهمها وكذلك حفظها من أجل حفظ مقابلها باللغة الفرنسية، حتى يعني تساعدكم في يعني فهم بعض المصطلحات القانونية ويعني التي تستخدم بشكل قوي في مقرركم المخصص لهذا السداسي الأول. ويعني في الأخير أشكركم على حسن تتبعكم، واستسمح على بعض يعني عدم يعني واستسمح فيما يتعلق باستعمال بعض يعني المصطلحات التي يعني باللغة الفرنسية،
واستسمح أيضا وأقول لكم نلتقي في الحصة الثالثة الثالثة من الأسبوع المقبل إن شاء الله، والتي سنتطرق فيها لخصائص القاعدة القانونية. دمتم في رعاية الله وحفظه. من أجل التواصل معي تركت لكم بريدي الإلكتروني مصطفى@gmail.com. إلى اللقاء في الحصة المقبلة. شكرا جزيلا.